أهلا بكم في قناتنا، قناة ترند النجوم، لكل ما هو جديد في عالم الفن والفنانين. قبل بداية متابعة الفيديو لا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد من قناتنا. أصالة نصري تتقلب في أحضان جراعة وتتبادل معه القبلات بعد أيام من إساءتها لعمر المختار. بعد أيام من الضجة التي أثارتها الفنانة السورية أصالة نصري بسبب جمعها بين القائد الليبي المجاهد عمر المختار ورئيس النظام المصري عبد الفتاح السيسي في كليب الحب والسلام، ظهرت الفنانة في أحضان الفنان اللبناني جوراد، وانتشر فيديو جمع أصالة بجوراد وفيها تبادل القبل والأحضان، ما أثار تعليقات لاذعة من المتابعين ووصفوا المقطع بأنه ساخن. وقبل أيام شن ناشطون هجوما عنيفا على أصالة نصري بعد طرحها كليب الحب والسلام، حيث جمعت صور شخصيات عربية ورؤساء سابقين من أبرزهم عمر المختار والسيسي، ما اعتبره الناشطون تطبيلا صريحا لرئيس دموي وقمعي وإساءة كبيرة لعمر المختار عند مقارنة السيسي به. وطرحت النجمة أصالة نصري مؤخرا أغنية جديدة اسمها الحب والسلام عبر موقع الفيديوهات يوتيوب، والتي صورتها على طريقة الفيديو كليب، والأغنية من كلمات وألحان محمد رحيم، ونالت الأغنية إعجاب جمهورها. واستعانت النجمة أصالة بلغة الإشارة في كليب الحب والسلام، ويظهر في الكليب ممثلة الصم وضعاف السمع هاجر جمال الشهيرة بمادونا، وشارك في تصوير العمل أناس ممثلون جنسيات العالم. وكانت النجمة السورية أصالة وجهت رسالة قبل طرح أغنيتها الجديدة الحب والسلام عبر حساب الرسمي بموقع انستغرام قائلة: عمل بيشبه عنوانه الحب يجمعنا جميعا، لنقدم هدية لكل روح تعبت خوف ولكل قلب معارف يرتاح، عمل غير عادي غنيته من جوا روحي وقلبي. والجدير بالذكر أن الفنانة أصالة نصري كشفت انفصالها رسميا عن زوجها المخرج طارق العريان بعد زواج استمر سنوات طويلة، وانجبا خلالها طفليهما آدم وعلي، وقدما عشرات الكليبات الغنائية. وأعلنت أصالة الخبر عبر حسابها على الانستغرام، حيث نشرت صورة تجمعهما، بينما كتبت تقول: بمنتهى الأسف والحزن أعلن انفصالي نهائيا عن والد أبنائي آدم وعلي، وأتمنى من الجميع عدم الدخول في التفاصيل حرصا على مشاعري التي هلكت ومشاعر أولادي، وأنا كعادتي سأحرص على اتقان مسؤوليتي تجاه أبنائي، ولن يثنيني الهم على إتمام عملي بالشكل المشرف. وأضافت أصالة: لطالما قلوبكم الطيبة معي ودعمكم الذي أحتاجه جدا، سأبقى دائما أصالة المخلصة لعائلتها الكبيرة والصغيرة، ولعملي كل جهدي بأن يوازي طموحكم بي، هذا قدر من رب العالمين، وأنا أؤمن بالله وبقضائه وقدره. أصولة، نعم، مشتاق لك أقل شي تشتاق لي حبيبي، تقدر تعيش بلاي. مشتاق لك موت، نورت بيروت وجاي على مصر. بيروت حياتي، حياتي بيروت. طافين الألبوم الخليجي بسرعة. انتروا على أحد من الجمع something. حسيت واو، كانت بليف. طب قدي مهرج، قدي حفلتك بالرياض مكسر الدنيا. لا ما بصدق، أصولة أصولة انت تستاهلي، مش المطربة العربية، مطربة عالمية. تعرفي ليه؟ بتوزعي حب. اللي عاشق بيقدر يعيش معك قصة حب. الفرحان بيعيش معك حالة فرح. واللي مثلي هيمان فيكي، ارحمني يا ابن الناس بلاش اذية، حبك قتلني خلاص، خلص علي. ساعتيني موزي يا احلى ملكي. لك من بعدك ما في ملكات، روحي انت.